My name is Adam. I'm from Syria. I'm a stable trainer. I'm 41 years age. التنس طاولة كانت هواية عندي ونميتها لبين ما وصلت لمرحلة يعني إنه صرت مدرب فيها. حياتي البينج بول، لعبة أكثر من رائعة. كل متطوع، كل مشرف مجموعة يكون عنده 15 طالب. أنا الموجود عندي 53 طالب وأنا موقف التسجيل. لو بدي أفتح باب التسجيل كان وجد عندي حاليا فوق ال 100 طالب. قاعدتي الأساسية للطالب اللي جاي، إذا جاي تتسلى أنت مكانك مو عندي. إذا جاي تتعلم أهلا وسهلا فيك. Here we are. We have a tennis table championship right now. Yeah. ورقتين متشابه برقم واحد، يعني بيطلع عنده واحد والواحد بيلعب مع بعض، انت بتطلع ستة انت بتطلع So discuss how to start. Organize the tournament, yeah. So he's the champion Yeah, of the table camp. tennis player. Yeah. Wow. A lot of these men, most of them have like skills from back home that they can't necessarily do here, like engineering, and some of them are teachers. The mad thing is, it is literally a 20-minute drive in one direction to their home. I can't imagine being so near yet so far from all the comforts and everything that was my identity. But I think a lot of them are hoping and waiting for that day when they can return home. Adham won. Adham won. Well done. Congratulations. Thank you. And you get the trophy. There you go. الرياضة شيء بلا حدود. الرياضة شيء أكثر من رائع. أستاذنا الكبير الحبيب على قلبنا كلياتنا أستاذ سادس. أنا واحد من الناس تصاوبت إصابات كثيرة بجسمي، ولو ما كنت رياضي ما كان فيني أمشي. الرياضة صحة بالنسبة لي ومصدر رزق. So your story, why you're in Zatari, where did that begin? Why did you leave Syria? كنت من الناس اللي طلعوا من المظاهرات. طلعنا النادي سلمية. ردوا علينا نحن نقول سلمية، صار ردوا علينا بالروسية بالكلاشنكوف. تصاوبت بركبتي وبس مثل أي ثائر من الثوار اللي طلعوا سوريا. كانوا في عندنا حملة مداهمات على بيوت في منطقتنا بدرعا. أخذونا نحن حوالي 20 مطلوب. أخذونا على المنطقة قريبة علينا، صفونا على الحيط ال20 واحد. كانت عملية إعدام جماعي للكل. أنا الوحيد اللي طلعت طيب فيهم، أنا الوحيد اللي ظليت على قيد الحياة. طبعاً هم ما تركوني وعارفين إنه في النفس، كانت الإصابة يعني كان بحر من الدم تحتنا. حتى اللي جايين يسعفونا كان بذهنهم إنه الكل ميت. How did you, from that injured state, collect yourself, your family, and travel to, I presume here the camp is maybe a few days walk or a long ride from your home. How did that happen? كان في عندنا متطوعين كثيرين جزاهم الله خير. مسكت برجل واحد ومسكته وشديته على تحت. صار يصيح الله أكبر، بس في واحد عايش. أخذوني أنقذوني، بس ما كان في علاج، يعني ما كان في علاج نهائيا. اللي نقلونا وتكفلوا بجيبتنا لهون على الأردن. كمان المملكة ما قصرت وأنا عالجتنا بالأردن هون. يعني ما حدا بيصدق إنه أنا متصاوب غير اللي بين ما أقول له إنه أنا متصاوب. يعني ما بظهر إصابتي الحمد لله، وبحاول على طول أظهر بمظهر القوي قدام الناس كلياتهم، وخصوصا قدام أولادي. ما بحب أكون منظر ضعيف.
صعب جدا جدا انه تفقد الامل باغلى شيء عندك اللي هو بلدك. الوطن شيء غالي جدا، انه يكون انتمائك. بس الزعتري مو وطن، الزعتري مشان نحمي نفسنا فيه من ظلم النظام عندنا. اما كمكان ممكن يكون لي فيه مستقبل او يكون لاولادي فيه مستقبل، لا. From a father's point of view, what are the difficulties that you face here in terms of helping your children and guiding them as they grow up on the camp? نحن عم نحاول قدر الامكان نضلنا على مبادئنا وعلى قيمنا وعلى عاداتنا وتقاليدنا. الكل بحب الرياضه، ما في احلى من الرياضه. نحن بنتمنى انه يكون في عندنا شعار هون ونرفعه بالعالي فوق مكتوب على الرياضه للجميع.